السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالضيوف الكرام الصغار والكبار في برنامج هذا. نريد الآن أن نتحدث أمام ساداتكم في اللغة العربية وحول أهميتها. نعم، بكل طيب نفسي يا أخي الكريم. كيف حالك يا أخي العزيز؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ بحمد الله في نعمة وعافية. ما اسمك الكريم؟ اسمي سميع الله. وما اسمك أنت؟ اسمي زاهد الله. ما شغلك يا أخي الحبيب؟ أنا أدرس في مدرسة الدينية والعصرية. ما شاء الله. ماذا تدرس أنت؟ أدرس القرآن والحديث واللغة العربية والإنجليزية وغيرها من العلوم الدينية والعصرية. جميل. ما اسم تلك المدرسة وأين تقع؟ اسم تلك المدرسة مدرسة الدار العلم التي تقع في بلد لاهور رايفند. هل أنت تتعلم اللغة العربية أيضا؟ نعم طبعا، أنا أحب اللغة العربية كثيرا، فلذلك أتعلمها برغبة وذوق. زادك الله شغفا وذوقا. هل يمكنك أن تخبرني عن فوائد اللغة العربية؟ لم لا، بكل سرور. أن اللغة العربية ترفع مكانة من يتعلمها وتؤثر في أخلاقه وثقافته وإدراكه الأمور. ما هي فضائل اللغة العربية؟ اللغة العربية لغة مباركة، وهي لغة القرآن ولغة النبي صلى الله عليه وسلم، ولغة علم الإسلامي كالفقه والتفسير والحديث، وهي لغة المسلمين ولغة أهل الجنة. جزاك الله خيرا على ذكر فضائل اللغة العربية. ماذا يحصل للمسلم الذي لم يتعلم اللغة العربية؟ لا يمكن للمسلم أن يفقه القرآن ولا أن يفهم لماذا ينادي ربه في صلاته وأذكاره ودعائه إلا إذا كان عارف اللغة العربية. صدقت يا أخي. لنتعلمن اللغة العربية إن شاء الله، فلنستفد منها طول حياتنا إن شاء الله. بارك الله فيك وجزاك خيرا كثيرا. ولكم كذلك شكر الجزيل. عافاك الله. حياك الله وبياك. وإياكم أيضا.